السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سوق السيارات المستعملة 58 ولاية. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس خاوتي، وكثرنا من ال j'aime خاوتي، كيما راكم ديروا j'aime الفيديو واشتراك في القناة. Bon، عندنا Chevrolet Optra، البطاقة الرمادية صافية، الطاقة بنزين، اللون رمادي، ماشية 223 كيلو، السنة 2006. مولاها يقول السيارة ربي يبارك ما فيها والو. سعر السيارة 75 مليون. رقم صاحب السيارة خاوتي 0561626022، اتصلوا به. نروحو السيارة اللي بعدها. عندنا 307 موتور 1.6 HDI، اللون bleu gauloise، الطاقة مازوت، علبة السرعة يدوية، carte grise صافية، عام 2006، ماشية 372,000، مولاها طالب 135 مليون. رقم صاحب السيارة 0541694619، متواجدة في سطيف العلمة. سيارة فيها les boîtes caisse نظاف والموتور مريفيزي. نروحو السيارة اللي بعدها. عندنا 301 هذه خاوتي، سنة 2013، kilométrage ماشية 243، المحرك 1.2، اللون أبيض، الطاقة بنزين، علبة السرعة يدوية. مولاها يقول سيارة نظيفة ربي يبارك، مفرشة من الداخل، suspension 10/10، climatiseur، chauffage، كلشي يمشي فيها، موتور يدور على الشعرة، la chaîne مبدلة جديدة، الصبيغة فيها لال أمامي و10 سنتيم في الباب. رقم صاحب السيارة 0657848482. السيارة متواجدة في باتنة باريكا، مولاها راهو طالب 130 مليون. نروحو للسيارة اللي بعدها. QQ سنة 2008، الكيلومترات 225,000، علبة السرعة يدوية، الطاقة بنزين، اللون أبيض، الوثائق بطاقة رمادية صافية. مولاها يقول فيها نص capot و deux ailes على برا و raccord في الباب وفي ال photo، moteur 10/10. رقم صاحب السيارة 0772113554. مولاها راه يقول 53 مليون سعر ثابت يقبل المقايضة. عندنا ال QQ هذه سنة 2014، ماشية 153,000، الطاقة بنزين، علبة السرعة يدوية، اللون أخضر، الوثائق بطاقة رمادية صافية. راه يقول مولاها zéro صبيغة. رقم صاحب السيارة 0558499179. السيارة متواجدة في البليدة ولاد السلام. عندنا الأودي هذه سنة 2014، ماشية 200,000، الموتور 1.4، الطاقة بنزين، علبة السرعة أوتوماتيكية، اللون أبيض، الوثائق بطاقة رمادية صافية. مولاها راه طالب 160 مليون قابلة للتفاوض، 10/10، ويقبل الصبيغة فيها deux pare-chocs. نروحو للسيارة اللي بعدها. السيارة متواجدة الآن في الجزائر. رقم صاحب السيارة 0540027137. مولاها راهو طالب 235 مليون يقبل مقايضة. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا 208 هذه خاوتي سنة 2014، الموتور 1.6 HDI، الطاقة مازوت، الوثائق بطاقة رمادية صافية. Bon، مولاها يقول السيارة ربي يبارك فيها des raccords نقاوة كيما اللي في التصاورة خاوتي، الضرب ما كانش، سيارة نقية من كلش، راهي متواجدة في سيدي بلعباس. رقم صاحب السيارة 0699150151. مولاها راهو طالب 197 مليون، يقبل المقايضة. سيارة ربي يبارك، وهذه هي سومتها يا بات. نروحو للسيارة اللي بعدها خاوتي. نعم، كيما راهي موضحة، عندها l'aile، عندها شوية، فيها شوية عوادة خاوتي، بصح سيارة ربي يبارك ما فيهاش الضرب، سيارة ما شاء الله. وما تنسوش الاشتراك خاوتي في القناة، كل يوم يكون جديد بإذن الله. نروحو للماريتي هذه اللي بعدها. ماريتي سنة 2011، ماشية 111,000، اللون رمادي، الطاقة بنزين، الوثائق بطاقة رمادية صافية، علبة السرعة يدوية، مولاها راهو يقول ما فيهاش صبيغة. رقم صاحب السيارة 05 53 97 01 22. السيارة متواجدة في البليدة ولا تسلامة، اتصلوا بها خاوتي. مولاها راهو طالب 65 مليون، قابلة للتفاوض. عندنا الليفان هذه سنة 2011، كيلومترات 233,000، المحرك 1.3، الطاقة غاز وبنزين، علبة السرعة يدوية، اللون أبيض، الوثائق بطاقة رمادية صافية، مولاها راهو طالب 75 مليون. رقم صاحب السيارة 07 73 77 31 79. السيارة متواجدة في قسنطينة. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا 206 plus، هذه سنة 2011، ماشية 270,000، اللون أبيض، الطاقة بنزين، المحرك 1.1، علبة السرعة يدوية، مولاها يقول فيها شوية صبيغة تاع القهوة، راهو طالب فيها 80 مليون، قابلة للتفاوض. رقم صاحب السيارة 06 96 87 77 57. راهي متواجدة في المدية البرواقية. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا السيارة هذه شيري كيوكيو، السنة 2013، كيلومترات 220,000، اللون أبيض، الطاقة بنزين، الوثائق بطاقة رمادية صافية. رقم صاحب السيارة 06 59 21 75 45. مولاها راه يقول طالب فيها 65 مليون، قابلة للتفاوض. نروحو للسيارة اللي بعدها. بيكانتو، كيا بيكانتو سنة 2013، الكيلومترات 274,000، الطاقة بنزين، علبة السرعة يدوية، اللون أبيض، l'auto نقية فيها شوية peinture على ما كان. رقم صاحب السيارة 05 61 23 22 05. السيارة متواجدة في سيدي بلعباس. سعر السيارة 135 مليون، قابلة للتفاوض. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا سبارك هذه خاوتي سنة 2004، المحرك 1.0، الطاقة بنزين، علبة السرعة يدوية، اللون أزرق، الوثائق بطاقة رمادية صافية. مولاها يقول سبارك première main 2004، كلش marche. السعر 75 مليون، يقبل المقايضة. رقم صاحب السيارة 06 98 85 85 94. السيارة متواجدة في الجلفة خاوتي. السيارة ربي يبارك première main، حاجة ما شاء الله، واتصلوا بمولاها. هكا نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا سيارة أطوس سنة 2006، ال kilométrage 500,000، المحرك 1.1، الطاقة بنزين، علبة السرعة يدوية، الوثائق بطاقة رمادية صافية. مولاها يقول الصبيغة فيها côté أيمن، موتور فيها vilebrequin شرنن شوية برك. رقم صاحب السيارة خاوتي 06 64 12 95 84. السيارة متواجدة في المدية أولاد معرف. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا الماتيز هذه خاوتي. سنة 1999، ماشية 111,000، الطاقة بنزين، علبة السرعة يدوية، اللون أسود. السيارة مولاها طالب 35 مليون. رقم صاحب السيارة 0561670088. السيارة متواجدة في قالمة واد الزناتي، اتصلوا بمولاها. نروحو للسيارة اللي بعدها والأخيرة. عندنا ال Clio 2 هذه خاوتي، سنة 1999، الطاقة مازوت، علبة السرعة يدوية، اللون أبيض. مولاها يقول موتور معاود جديد، العوادة فيها l'avant خاوتي. رقم صاحب السيارة خاوتي 0667867038، اتصلوا بمولاها خاوتي، راهي متواجدة في جيجل. خاوتي ما تنساوش الاشتراك خاوتي، ودعمونا خاوتي بالاشتراك والجامات خاوتي، كثرونا من الاعجاب بالفيديو خاوتي، وبارك الله فيكم. ونتلاقاو غدوة ان شاء الله. واللي حاب يشري سيارة يكتب اسمها في التعليق، انا ندبر له السيارة هذه خاوتي، هكا نديرها في الفيديو. اللي حاب يبيع السيارة ثاني راهي عندي صفحة في الفيسبوك. وشكرا.